يا ربي هيدا. ايه اهم شي الاخلاق، الاخلاق والمبادئ العالية. ماري افت ليك يا امين، وينك؟ بضربك؟ بضربك، بدي اطلع اضربك، بدي اطلع على تونس. انا قررت روح على تونس، قررت اتخانق معك اليوم. اليوم ما بعرف ليه هيك في هرمونات باتجاه امين، باتجاه برج الدلو اليوم. ما بيرد، ما بيرد قد ما نفسية. رجع لنا قديم امين القديم، ما بعرف شو صاير معه امين، مش عجبني اليوم وضعه، مش هلا اليوم بس له فترة هيك، لا بيحكي ولا بيعمل ميوتات ولا بيفتح مواضيع ولا بيسليني ولا شي ولا شي. perfume من عندي. بدل ما تقلت، بدل ما تقلت تعي اشتري perfume من عندي، لازم تعطيني perfume، بس انا ما بحط. وينه امين؟ وينه؟ بدي طلعوا معي guest اليوم، بدي اتخانق معك مباشرة. هيدا الحكي هون مش عم بيفيد لانه ما عم تكتب. شو الريحة اللي بدك اياها؟ See you. وينه؟ وينه امين؟ بحس تلبق مارشميلو لانه انا مارشميلو. ولوينك عم بحكيك ما بترد علي، انا مع مين عم بحكي؟ مع مين عم بحكي لي ساعة؟ قلت لك اطلع guest، يلا اطلع، ما تعمل لي حجج بستحي وما بستحي واجري وايدي وينتي ورقبتي عم توجعني. تفضل اطلع، تفضل على المنصة، اليوم ما عندك شغل، ما عم تكتب، ما عم بيبين، اطلع، ما تشارع، اطلع، انا بدي احكي معك جوز كلام، ازوز كلام. تكوني مذيعة يا الو، مش منيحة، مش منيحة حبيبي. 3:30 بدي اكون مسكرة، فاطلع خلصنا، هش تتغنج، بدكم دعوة على هال live. يلا بدكم تتحمسوا وتطلعوا شوي guest ات معي، يعني انه معليه، يعني انه معليه. حسن ما رح اقول له اطلع لانه ما بيطلع، انا ما بدي لحق حدا لانه انا خلص معصبة منه. live لإلك، فجر موهبتك.